بزاف ديال الشباب على الزواج، كاين الظروف الماديه. كنعرفوا على ان اغلب الشباب اليوم كيعانوا من الغلاء وكيعانوا من البطالة وقلة الشغل ومن مجموعة من الامور اللي ولات غالية في المجتمع. كاين ايضا السبب الثاني وهو السكن، ونعرفوا على ان امتلاك اليوم سكن في المغرب يعتبر من سابع المستحيلات بالنسبة للشاب، كيتراوح عمره ما بين 25 الى 35 سنة الى 40 سنة، يعني من المستحيل. بالاضافة الى ذلك غلاء الايجار ايضا ديال الشقق. كاين هناك ايضا اسباب اخرى وهي غلاء تكلفة الزواج نفسه بالنسبة للصداق. البعض ولا كيقول للاسف لاسباب مادية كثيرة وكيرفع الصداق وكيرفع التكلفة ديال الزواج، الشيء اللي خلى الشباب يدخل في هذا العزوف هذا، بالاضافة الى اسباب نفسية واسباب ايضا عائلية. ندوزو للعائلة. قبل 30 سنة كانت العائلة المغربية كبيرة جدا، فيها عمك، فيها جدك، فيها خالتك، فيها عمتك، فيها مجموعة، فيها باك، فيها خواتك، فيها خوتك، يعني عائلة كبيرة جدا وكل شيء كيربي.